حياكم الله يا احلى متابعين. مثل ما قاعد تشوفون انتم، الجو اليوم كلش حلو، يخبل، يجنن، ما تحكي بعد هوايه، والشمس هم حرقتني. ايش قررت اليوم؟ قررت نزرع سوا. رايح هسه المحل، راح اجيب تراب ونروح للبيت ونزرع سوا. يوم زرعتكم يعني ما ورد وكل شيء كاش، ما اريد احكي. امشي، لا تنسون ال like وتفعيل الجرس، خليكم ويانا. وهسه احنا وصلنا للمحل. شوفوا هذا التراب، هذا انا هاخذه، اي هذا يمكن هذا هم. وعندك هناك شوف هم ورد وكل شيء كلاش، هم راح اراويكم هاي. ونطب للمحل ونشوف شكو ماكو، هم اكو يعني شغلات يمكن احتاج اني. هاي شوفوا هذا الورد هنا، هم يعني اكو هم خيار وطماطم اذا تحبون تزرعون. شوف ذنيك هم هناك السندانات. راح نطب للمحل هسه. شوفوا هاي الحنفية ايش قد حلوة. شوفوا هاي تقدر هيك تسويها بس الميكروفون. الو الو، شوف كل شيء تقدر تسوي بيها. هاي تصعد اللي فوق. يعني اكو اشياء ما لها داعي. يعني هاي شنو يعني هاي مثل السماعة. شوي اخذت الاستراحة، ما قاعد يحسون، قاعد اتعب اني وما حد يجيب لي قهوة. يا ناس يا عالم، بس جيبوا لي قهوة. شوف كلكم طرد طرد، يلا بسرعة، ما يدكم بعد هنا. شوف ايش لقيت. هذا لو واحد ما عنده شعر واصلع يقدر يحط من عنده عمود يصير عنده شعر. لا لا، شاقة. شوف هاي للطباخ، كل شيء تقدر تستخدمها. اللي عجبني بهذا المحل شكو شيء مسطر بمكانه. شوف ذين البراغي، ذين كهن بمكان واحد مسطرات. شوف هذا الحطب هنا يبيعونه بيورو، ب2 يورو. شوفوا هنا بألمانيا حتى سود ماكو عطلة، يشتغلون وماكو شو تسوي. هي هاي المانيا وهي هاي الدولة. يعني انت تقعد بالبيت احسن لك. واحد تجيب تراب مثلي وروح ازرع احسن لك، وجيب لك كيكه وعصير وكل واشرب واشتغل احسن لك. هي هلا اقول لك اياها انا. على فكره ترى انا مشتري الاغراض كلها، محضرها انا، يعني الورد وكل شيء، يعني شو يخطر بالكم مشتري انا ومحضره. بس تعرفون ايش نسيت؟ هو هذا نسيت انا شايله. وكم والله تعبني هذا. حبايبي شوفوا ذن الشتلات، هاي الفلفل، عندك هنا هذا الجرجير هم، شوف هاي الطماطم، وهذا الخيار هم، عندك هنا كم هذا الورد. شوف هذا الورد، هذا يمكن ورد الجوري. حبايبي انا عندي سؤال لكم، شايفين هذا الورق العنب؟ شوفوا شلون ضارب. هم انتم مالتكم من الورق مال العنب هم هيك ضارب؟ لهاي كتبوا لي بالكومنتات شلون اسوي عدل. حبايبي هسه اجى وقت الشغل. شوف اول شيء تعلقوا على هدومي، مو لازم تلبس القطع وتجي تشتغل. اول شيء على المكان تلبس جفوف، تلبس سوا. شوف لازم تلبسون الجف هذا هيجي، هذا هيجي. هنا ايش عندنا هنا؟ هسه احنا عندنا هنا هاي السندانه الكبيره، وعندنا ذن الصغار، وعندنا هذا التراب، والتراب هذا هنا هنقسمه قسمين، انه من يكبر راح يفرش ومن يفرش على يضوج. بصراحه اقول لكم نحط التراب وبدون حكي. هاي شوي لازم ننظف عمود يصير تراب يعني زين وممتع. شوفوا حبايبي، شوفوا هذا كليل جبل، هذا كلش غالي، هذا يفيد للصلعه، لما عندك شعر، يعني كل شيء يفيد. شوفوا طيب شوفوا هاي كملناها، وفعل الصفحة، دور نجيب ثانية. هاي عندكم هاي الشجر، شوفوا كله طاح، بس عادي عادي. هاي هم كملناها، نحطها على الصفحة، بعدين هم يجي الترتيب، نحط لها ماي ونعزلها، نحطها هنا كلها ترتيب يعني. بس هم راح تجي الدور هم الشجر. شوف مرتين شجر، ليش؟ يعني ليش؟ لو هذا خيار مع الشجر نفس الشيء، شابهن عادي. حبايبي هذا الخيار من نوع الصغار، يعني مو الكبار. شوف نحطها هيجي ونركبها عدل، بعدين نحط لها تراب. شوفوا هذا التراب لازم هيجي نحط وهيجي نسوي، يعني ترتيب خويا. شغلت الموتور، راح احط المي هنا. انه تعرفون الصونده قوية كلش ويمكن الوردات يموتن. قررت خليت هنا، اخلي مي هنا واعطيه المي اسقيه. ويلي على امي وابوي، كتن الحر. انتم شايفين الحر هنا بالمانيا. لهنا اقول لكم اني انتهى الفيديو. لا تنسون ال like وتفعيل الجرس، وان شاء الله عجبكم هذا الفيديو القصير. شوفوا الوردات مثل ما قاعد تشوفون، اعطيتهم الماي عشان على وايد ما يقصر. لهنا اقول لكم لا تنسون ال like وتفعيل الجرس، وان شاء الله اشوفكم بالفيديو القادم. في الله.